سلام سلام، على سلامتكم، مرحبا بكم. إن شاء الله تكونوا كامل بخير، إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة وفي أحسن حال والأحوال. نبداو لا فيديو تاعنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم جبت لكم يا البنات الكروكي كيما تاع القهاوي سوا. انا نحبو كيما راكم تشوفوا هكذا الله محمر. طيبت حبيبات وخبيتهم في لابواط باش نشربوا بيهم قهيوه. المهم نبداو على بركه الله. هنايا البنات في الغيسيبيون نديروا 4 حبات بيض، ونزيدو نديروا الخمسة نحو منها غير الصفار تاع مع كاس سكر. نخلطوا كامل المكونات ونزيدو نديرو قرصة ملح مع مغرفة كبيرة تاع لافاني. نخلطوا بالفوي، ما عندكش الفوي تقدروا تخلطوا بيديكم. نخلطوا كامل المكونات ومن بعداتيك نزيدو نديرو كاس زيت، نزيدو الفارينة غير بشوية، وفي وسط الفارينة نديرو 2 باكيات تاع خميرة كيميائية ما يعادل 20 غرام. ونخلط المكونات بيدينا حتى كي تولي عجينة مطرية ما يابسة، كي تتلاصق في يديكم شوية ما تخافوش منها. هنا نزيد شوية الفارينة، نحكم السنيوة تاعي ندير لها شوية زويته بالبانسو، نحكمو كرة تاع العجينة ونبداو نديروها في السنيوة ديالنا بهذه الطريقة. ونزيدو نديرو كرة تانية تاع العجينة كيما الاولى. صفار البيض هذاك اللي خليناه نديرو له مغرفة صغيرة تاع لافاني، ولا ديروا له شويه قهيوه كحله باش هكايا تتنحى هذيك الريحه. ونبداو نطليو العجينه ديالنا بهذه الطريقه، نزينو بالفرشيطه ونديروا لها خطوط. على بالكم يا البنات ويا الحباب، قبل ما نديروا السنيوه تاعنا لازم تكون الكوشه تاعنا مشعوله على 180 درجه. كيما راكم تشوفوا دخلتها طابت وهكذاك سخونه، نقطعها كيما راكم رايحين تشوفوا. نقلبوا الكروكي تاعنا كيما راكم تشوفوا باش يعاود يتحمر من جهتين. الكروكي راهو وجد في طبق التقديم يا البنات ويا الحباب، جربوه ورجعوا لي في الكومنتار.
راهو حميمر من كل جوايه. هذا هو السر تاع الكروكي باش يخرج كيما تاع القهاوي سوا سوا. تقدري ديريه مام مشروع وتعاوني روحك بيه. ربي يقدر كل وحدة تحب الخير وتسترزق منه. المهم يا البنات اللي عجبتها الوصفة تاع اليوم ما تنسانيش في جام وابوني وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. ربي يعطيكم الصحة والعافية والستر. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. استودعكم الله. سلام.